اي وينكم؟ انا ما خبيتش عليكم لي نشرب شراب، ناكل كل شيء، فهمت؟ انا نظن اللي خريطتك مش افوه من خريطتي. En conclusion، فهمت؟ حاشاكم وحاشا ال week-end نتاعكم. Mais لاحظت اللي ال niveau نتاع القلة في تونس طاح ملي معاش عندنا الحق باش ننتدبوا قولة من افريقيا، من الخارج، فهمتوا ولا؟ كي جون ساك تيزيلي نعرفهم انا، ولا الشيخ ساك، ولا برشا قولة اخرى ما نعرفش برشا. كانت حتى ال cage مزينة بك التنقيز وكل l'improvisation نتاعهم وكل ال réflexe نتاعهم، كان فما نثبت فما جو، فهمت؟ اليوم الحق متاع ربي ما عندي حتى شيء انا ضد القولة متاعنا، تحسبوا زي هكا شو اسمه دهمان تاع ال CSS ولا باهي beau gosse complet، فهمت؟ جنتلمان ماريتوش معناتها. Bon، بقى البلبولي. انا نحكي على الفريق، انا مخبيتش عليكم، نتبع الترجي، هو الفريق نتاعي ونحبه اكثر من عائلتي. زيد اش تقعد اليوم توا الدبجي يغلط يبومبارديوه على البلاتوات، تراجع معز بن شريفية اللي هو نكوه معناتها على البلاتوات، إيه معز بن شريفية سيء وهذوكم غلطات يعملهم وهذوكم كذا. هاو رجع اليوم تلفت نلقى ضد شابة نلقاه فم. Bon نفرح له اللي هو يفرح اللي يرجع لبلاصته. Bon انا personnellement ما نفرحش. الدبشي لعلي كثرت عليه المسؤولية ويحس في روحه مسؤول برشا ولا معناتها يرعش. معز بن شريفية الحق بتاع ربي بدا بكري برشا ك joueur صغير برشا، ونحس فيه قلق، معاش عنده، معاش ينجم يقود فريق، فهمت؟ Il est temps باش ال fédération تسيب les goals étrangers، ما فماش نعطي فرصة، نعطي فرصة للجوارات، نعطي فرصة للجوارات. اش تدخل في ال professionnalisme على قنطرة صحيحة ولا نحي جملة واحدة؟ خلينا زبوب صافي، زبوب تتقسم، خلينا وكاهو c'est tout. انا معناتها الحق متاع ربي. شنو هاو غلطت الدبشين عندي مع البلاتو، هاو رجع بالشريفية، هاو رجع معلول، هاو رجع الجعيدي، هاو رجع بن يحيى، هاو رجع. نقعد ماشيين جايين هزبي بين ونفس الاغلاط ماشي في لكم الخبرة، ما فماش خبره، وانش تمشي تكون زبور ام الخبرة انت وترجع لي بعد 7 سنين في الاردن ولا في سوريا ولا في وين، في انجلترا. اي الحق متاع ربي. الفريق السياسي لا الكلو معناتها d'engager des entraîneurs étrangers بوهرتهم واقفين لبرا ما غير ما يحكي ال joueur يفهموا واقف وفهمت. من حد شيء يخلق حاجة زب l'étranger. الفرنسيس صعاب شوية علينا، علاش؟ نعرفوهم ويعرفونا وما زايد. L'école française في ال foot زايد، حتى ينشعوا هما زب. هما الكعلان نتاع افريقيا اللي يوصلوهم presque. Bon عندهم des grands joueurs بكري bien sûr، كي بلاتيني، دومينيك روشتو، الجماعة الكل، ودرشون، clique الكل نعرفوهم، فهمت؟ Mais ال base نتاعهم c'est l'Afrique، فهمتوا؟ Donc يلزمنا des gens avec un caractère معناتها dur. ندخلوا l'école allemande في تونس، شنو هي المشكلة؟ نجيب entraîneur نتاع division 3 موجودين بكثرة، يقراو ياسر يقراو، فهمت؟ تي l'entraîneur نتاعي بكري يلزم كل شهر يمشي يعدي stage الزب. هذه division تحت l'amateur، فهمت؟ Donc il est temps باش ال professionnalisme هذا اللي دخلناه تونس نقدروه ونعطيوه حقه، كيما تجيب avant-centre، كيما تجيب جول، جيب جول يا سيدي. دق دب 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 ناقز ني كما كي تير الليل، كي طايش له زبورم 10 يهبط عليه، فهمت؟ ما احنا توا تقعد نحكيو على عتوكة وشكري الواعر ونايلي وبرشادة، يعني توا نوليو نحكيو على البلبولي، فهمت؟ البلبولي يعني حطوها l'amateur، معناتها من نهار يوليو يزفروا عليه، طيحوا له قدره، فهمت؟ فهمت؟ Bon، ان شاء الله ما قلقتوش من اما ما نحكي معكم من الاعماق قلب. الى زوز قولة معناتها متاع الترجي ولا متاع ال Club ولا متاع ال CSS ولا متاع بنزرت، ça va pas، نشوفوا سيبوا نجيبوا من افريقيا. كانوا القلة تقعد كيما تتعلم على جون جاك تيزي، جسمه كسراوي تعلم عليه، والاخر تعلم على شكري الواعر ولا vice versa. قص هاي سايبوا الزب هاي.